شنو؟ يا عندي 25 بالجنطه، شوف، خلي بس العشرات. استغفر الله. 100. الباطني. 100، 125 عندي بالجنطه، بس العشرات ظلت. هو هسه خابرني يقول راح اجيب سمك وتمن وهاي. او صدق؟ والحسين. خلي يجي اليوم، لو ما اغدي واطيح حظه، بسيط، خلي بس يجي. استغفر الله. شنو الجنطه الوضعية؟ كان ليش تدلينا فلوسك انت؟ يما، يمتى اجى هو؟ البارحة اجى من فلوسك انت. يما، يمتى اجى هو؟ البارحة اجى من قطر. شاسو ادري يا شو احكي، خابرني قال خلي متحضر الديوان، جايب ربعي وراح اجيب سمك وتمن. لو ما فشله قدام ربعه. روح اخذ من فلوسه، لا اضمن انت، روح روح اخذ من فلوسه، روح اخذ من فلوسه. صديق كذب، هسه انا جاني القهر والله. استغفر الله، تعصب بوجهي. يما، انا ايش دخلني؟ انا شو اللي غلط؟ دق علي، دق علي، لا. وين لا، دق علي. تليفونك؟ ما يجاوب، خليني ادق عليه من تليفوني. يلا جيب، دق علي. والله موت انا زوين بالقران. هسه بالصبح باخذ رصيد المرة وفلوسها، شو تريد منها؟ افتح speaker والله، افتح speaker، افتح speaker، خلينا نشوفه. الو. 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 زيون، زيوني، ماخذ فلوس من عندي، ماخذ فلوس من عندي. يما، راح اجيب سمك وياي بطريق، جايب سمك انا وجاي. الله يطيح حظك، الله يطيح حظك، ولك 100,000. زيون، مو تدري طيب يا أيوب، زيون. طيب. أوقف أنور. زيون، تدري بي انا معزومه واريد اطلع لخوالك اليوم، ليش ايش تسوي بي؟ الحمد لله المرة. جايب لي سجاد اثنين، غير انت سوى قمص، قلت له باكر سمك. يما، اقول لك انا عاتبه عليك، قلت لك جيب سمك، انا عندي طلعه، ليش هيك يعني؟ ماخذ زيون، فلوس الله المرة يرضى وتريد بيها. تطلع. انت لا تفايل، ما تطيق. يما، جاي جايب سمك، حضر لنا تمن وهاي. بسيطة. طيب، بسيطة. طيب. تجيني، راح اتعطل، راح اخابر خوالك، ما راح اجي انا، بسيطة، بس تجي. يلا كذا شوف، يلا عازم ربع اليوم، يلا. زوين، ليش ماخذ فلوس المرة وتريد تطلع؟ عصبت علي. ايش زوي يا زوين؟ يما، ايش دخلنا تعصبين علي؟ هسه انا شو اللي دخل؟ انت هاي ساعة تردين ورقة مني، انا ما لي غرض منك لزوين. قوم زين، قوم الطين انت، قوم، والله العظيم قوم قوم طين. هي هاي البارو. السيارة، قوم. لا يما، ما أدري والله، ما أدري. يا. راحوا وياي بقطر وكل واحد ماخذ له خمس ورقات، صرفت عليهم ما ادري ايش قد. هسه انت جايتني شنو على بن والفقير؟ انا يجيبوك باكر من الدوام ويسوي لي حل وياكم. انا شنو غلط؟ انا شنو غلط؟ انتو حتى والله زوين. بعد ما ظلوا وياكم بالبيت، يلا تروحوا من أوه، ها عندكم. كل ما حكت ما ظلوا وياك. عمي، ايش علينا احنا؟ ايش علينا؟ انتو زوين، احنا ايش زيون علينا؟ بسودن، انتم مش بيكم. غير انت تحكي لي، احنا ايش علينا؟ انا اضحك زيون، انت ها. جاي تضحك، هسه جاي تخبر. هسه انا جاي اضحك ابكي، ارد اضحك بسودة. جاي يسولف وياك بكل برود. ايش ما اكيد كنا ليش وانا المسك بروش قدي؟ اطقيه؟ وانتم جاي تضحكون ولا مهتمين للسالفه، شنو هالوضعيه هاي؟ ترى ما تصير هيك. هسه انا اطيش، بس بعد مو تعوديها، بعد لا تطلبيني، راح اطيش، بس الحماد ليش بعد لا شنو انا تطلبيني؟ محتاجه لكم؟ والله العظيم محتاجه لك، محتاجه. هسه يا اخي ما تستحون. المجايين. ام تلقيتوا بالضبط، والحسين شبعيهم تك. بكتب فلوس ورحت جبت قطع، عاتبه عليك. انت ما تستحي، سلمش كبرك وش قدك واثق. يلا واثق بلا. يلا يلا اطلع، والله والله عيب، ما اريد ما اريد، ماخذين فلوس المرة تعطل. يلا اطلع برا، اطلع برا.